الموضوع ديال الاضراب ديال الاساتذة ديال التعليم، وخاصة تنتكلموا على التعليم الابتدائي، مشكل كبير، مشكل كبير. وهناك مشكل اكبر منه بالنسبة لي انا شخصيا، هو عدم وعي الحكومة بهذا المشكل. تقول لي شكون اللي قال لك عدم وعي؟ راه واعيين، راهم دايرين اجتماعات. لا، ملي كنوصلوا للنتيجة ديال شهر والزايد، شحال ديال باش دخلنا الموسم الدراسي ديالنا الجديد؟ من شتنبر بدينا، شتنبر نقولوا دخلنا فوقاش كان الدخول الرسمي؟ le 5 ولا le 4؟ 5، واخا نقولوا حنا 15 شتنبر. واش عندنا 15 يوم ديال شتنبر وشهر ديال اكتوبر وحنا داخلين على نوفمبر، شهر ونص ما قراوش التلاميذ. اي مبرر غادي يكون عند الحكومة؟ واش الحكومة انا غادي تجبد لي دابا المشكل ديال النقابات والمشكل ديال المطالب؟ هادشي كله ما تيهمناش، حنا تيهمنا التلاميذ يدخلوا يقراو. واش كاين تعسف ديال الاساتذة؟ ما نظنش ان هناك تعسف، حيت ملي كنشوف بان الاساتذة تيتعنفوا، كياكلوا الدق، تيتهانوا، تيتبهدلوا، كيداروا بهم النكات، كاين الاجر ديالهم ضعيف، لباسهم ضعيف، لانه المستوى باش عايشين ماشي هو هذاك. واحد السيدة كانت كتوصف الزوج ديالها كيفاش يمشي يقري، قالت لك الا شفتيه تقول هذا شي واحد متشرد. علاش؟ لانه كياخذ الحافلة في الاول وكياخذ موراها دراجة، شي واحد تيوصل بالدراجه ومن بعد تياخذ بهيمة. قال لك كيوصل للمدرسة ديالو مبهدل. هذا هو التعليم، هذا هو المعلم ديالنا. وكيفاش بغيتوا هاد المعلمين يمشيو للمدارس بعاد هما ما عندهمش، ما كاينش الطرق، ما كاينش النقل؟ راه المنظومة الاجتماعية هي منظومة كاملة شاملة، وكيبداو عاد يتقدموا بكلمه نحن حكومة اجتماعية، عندنا قانون ماليه اجتماعي، نحن مفهوم الدولة الاجتماعية. فين هو الدولة الاجتماعية؟ عندنا الملك اجتماعي، اي نعم. ان الشعب يطمح الى ما هو اجتماعي والعدالة الاجتماعية، نعم. اما الحكومة ففكرها اغلبه راس مالي. كيفاش بغيتي ما عندهمش جينات اجتماعية؟ ما كاينش الجينات، ما كاينش احساس بما هو اجتماعي في اعضاء حكومة، باش ما نقولش حكومة كلها. كيفاش بغيتهم يشتغلوا ويفكروا بطريقة اجتماعية؟ وما هو الاجتماعي؟ هو السكن، مشكل عندنا ديال السكن. ما هو الاجتماعي؟ هو الصحة، مشكل ديال الصحة عندنا. ما هو الاجتماعي؟ هو التعليم. هناك دولة فيها اضراب ديال شهر ونص في التعليم وتقول لي اجتماعي؟ عاد حنا هذه 6 شهور ولا 8 شهور هضرنا على الهدر المدرسي، وهضرنا على 350 ألف تلميذ اللي كان ضحية هدر مدرسي، وآلاف التلاميذ مفصولين عن الدراسة لأنهم كرروا، وكاين مازال مفصولين اليوم مازال ما قراوش. ونزيد الشهر ونص ديال الإضراب، يعني التلاميذ ما تيقراوش شهر ونص، وعندنا 45% ديال الأمية، وعندنا 50% ديال البادية، الناس السكان اللي عندنا في البادية قد اللي عندنا في المدينة، هنا 45%، هنا 55%، كاع 60%، 40%، وهادو كلهم ما عندهمش. اليوم ما كاينينش مدارس، ما كيقراوش. والدولة الاجتماعية باش اجتماعية؟ راه كان خاص في الأسبوع الأول، وكان خاص هادشي يشموا الريحة الوزير في العطلة في شهر غشت، يعرف راسو راه عنده الدخول المدرسي، ويعرف راسو الأمور راه ماشي على ما يرام، ما يمكنش نديروا دخول سليم وندوزوا أسبوع ونلقاو مشاكل ونوضوا نتحاوروا ونلقاو. ولكن مخليهم يلا ديروا الإضراب تتشبعوا. فاش جاتني أنا، ها؟ فاش جاتنا حنا كلنا؟ ما جاتناش. هذوك غير التلاميذ، هي ديال من؟ هي ديال هذوك الناس اللي في البادية، وديال هذوك الناس اللي ما عندهمش الفلوس باش يقراو ولادهم في التعليم الخصوصي. غير هذوك هما اللي ما تيقراوش شهر ونص. هذوك شنو كيديروا لنا في هذه البلاد؟ ما كيديروا لنا حتى شي حاجة. هذوك غير متقلين علينا، ما تيهمناش يقراو. إذ نزيدوا في الاضرابات بغيتو شهر، شهر ونص، شهرين، 3 شهور، ما غيغير فينا حتى شي حاجة. هادشي هذا، هذه الدولة الاجتماعية. أطفال متشردين في الشوارع. كيرتكبوا جرائم ويرتكب عليهم جرائم. هذه هي الدولة الاجتماعيه. الدولة الاجتماعية باش غادي نقول، انا نقول غنعطيو الدعم، وعن اي دعم نتكلم؟ وفين هي الرؤية ديال هذا الدعم؟ اذن الى ما خداش يعني التدابير ديالو اللازمة وكانت عنده الشجاعة باش ياخذ قرار باش يكون الاستئناف ديال الدراسة ويتحاور مع الاساتذة ويشوف شنو هو اللي عندهم معقول ويقول لهم هذا معقول غنعطيه لكم وهذا ماشي معقول ما غنعطيه لكمش، ويخرجوا يشرحوا علاش ما غنعطيش باش الناس يعرفوا، باش ماشي الناس يبقاو يشوفوا الاساتذة كيتعنفوا في المظاهرات ديالهم ويقولوا اللهم هذا منكر. لا، راه خصنا يكون عندنا بجوج، خصنا يكونوا الاساتذة يكونوا كيتشكاو ويقول لك ها المشاكل ديالنا، وخص يكون عندي الوزير تيخرج يقول لك اسيدي ها شنو كاين. فضح لي هاد الاساتذة، فضحهم الا كانوا متعسفين، الا كانوا كيبحثوا على مصالح خاصة وما تيهمش ما كيهمهمش التلاميذ، خرج فضحهم انت، خرج قول العيوب ديالهم. انت محشي في المكتب ديالك والاساتذة في المظاهرات ودايرين الاضرابات وجالسين تعانيو، وحنا شكون هما حنا؟ حنا البلاد، حنا البلاد شنو غنديروا؟ شنو نديروا في هذا الشيء هذا؟ نعينوا الاثار تنزل، الاثار تنزل، الاثار يعني عاوتاني في نهاية الدراسة ان شاء الله عاود الهدر المدرسي الكثار، وعاود اللي غيتفصل من الدراسة يكثار، وهي هذيك هلم جرا. راكم عارفين الاثار ديال هادشي شنو هو. يعني الا كنا غادي نتقدموا بواحد الخطوة غادي نرجعوا خطوة ان شاء الله اللور. وقال لك حنا كنجريو باش ندير. كنتمنى يمكن حتى رئيس المحكومة، حتى رئيس الحكومة مسؤول. رئيس الحكومة اللي غادي يتدخل من بعد شهر ونص، رئيس الحكومة كان خصو يتدخل من بعد 10 سنين ملي يشوف بان الوزير ما قامش بالواجب ديالو. شنو هو الواجب ديالو؟ راه ماشي هو الحوار العقيم، ماشي الحوار اللي ما عطانيش نتيجة. انا خصني نتيجة، انا خصني الدراري يدخلوا يقراو، وخا نعطيهم حقوق ديالهم مجزأة، وخا نعطيهم وعود ونكتبها معاهم، ولكن دخلوا لي الدراري يقراو وانا نكملوا الحوار ديالنا. دخلوا لي الدراري يقراو وعطينا التمثيلية ديالكم تحاور معنا ونشوفوا شنو يمكن لنا نديروا لكم. ولكن واش الدراري هما اللي دافعينهم واخدينهم رهينة، رهائن، راهنين لنا المستقبل ديال التلاميذ. شحال العدد ديال التلاميذ اللي راهم محرومين من الدراسة ديالهم دابا؟ لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم.